الناس اللي ما تعرفونيش اننا كان عندي الروض هادو ثلاثة ديال الرياض، رياض الاطفال ولادي راهم كبار. عندي واحد القصيده هي مغنات كنت درتها على الوليده، كنطلب نرجع صغيره بحالكم وقلت يا مغنات نعم أعيديني بالحب البريد وحين تضللني النغمات وتنعشني القطرات يقوم الطهر طالبا مقاطعتي حتى الماء يغسل آثار قدمين من الرمل ولا يغسلهما من الوحل. استعصى على الماء أن يغسل قلبي من نزيف الدم بركة دموع هناك، بركة دموع هناك وسط البحر، إنه سيلان إحساسي وفؤادي، إنها دموع أجفاني، جسمي يرتعش، إنها تبرئة روح من آلامي. مدي يدك، مدي يدك لجمعي من تناثرات كياني وروحي. ريح هبت مع غزير الماء، بل طوفان يقودني إلى هناك حيث الهلاك حيث الشقاء. مدي يدك ولملميني، إني أنزف دموعا وآلاما، إني أبكي جمرا وأحلاما. لا تسألين من أصبحت، بل المهم كنت يوما هناك بين جنبيك أصحو وأنام. لا تدمري ذكرياتي، إنك لازلت تصحو على آهاتي. خذيني بعيدا عن الإعصار عن الطوفان حيث عالم البريء من الآلام. أعيديني رضيعا للحب العالي الدمار، أعيديني أخطو خطواتي على درب الصغار، أعيديني أحب أبوي وحتى الكبار، أعيدي شوقي وهمسي، وأعيد خوفي من النار، أعيدي ذكرياتي وملعقتي في فمي بقوت تنهال، أعيدي عذرية حياتي، أعيدي قوتي وجبروتي حتى لا أنهار. أعيديني وأعيدي لبسك على جبيني، اجمعي شملي ولملميني، إني أتبرأ من آلامي وأحلامي، طالبا ضعفا لذاكرتي لا لذكرياتي، وطالبا حبا كحب الصغار. أعيد عشق لرائحة الياسمين والأرحوان. أعيديني حتى لا أغدو وحيدا في درب يتم القهار. أعيدي كفة الليل والنهار، أعيديني كما كنت وكما كان الصغار. شكرا لك أستاذة.